السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. والله يسعد الصباح. كنقدم لكم الأستاذ زكريا والطاقم التقني مسيو رشيد مشعل، ومعكم القبطان عثمان في مدينة محمدية. كنحاولوا اليوم ان شاء الله بغينا ننساو العام كامل، بغينا داك اللي دوزنا ديال تماره وداك الشيء بغينا ننساوه. فهمتينيش؟ وبغينا نضحكوا شويه ونقصروا، نفكروا نتفكروا ايامات الشبابيه. سيدي ها تبارك الله. شوف الدار من الجنب، شوف عيني مجرم سفاح قتال. هلا هلا ها انتوما. لا مشات لعوينتها صافي. رشيد كاميرا شاعله لحوتها. باي وين تسفيل جيش فرحانين بك. ربي لا ما كيجاتك رشيد. ها كاين عثمان خلط. شنو هي دي عثمان؟ بايله. باش تبان واعر ماشي كبايله، بايله. واش غنديروا بها هادي؟ نديروا بها؟ غنديروها معنا. ها؟ ما عرفت. نديروا بها؟ لا نديروا بها بسطيله. ها؟ نديروا بها بسطيله. عمر بها الكرامات. شعل المجمر. وي تشعل الفخري. صحاب السبيب صاحبي، السبيب صاحبي، السبيب. شد الفتة جوج حوتات. حوت ولا بنادم؟ روّنت علينا الدنيا الله يمسخك. مشات الله يتعال. راهي باش تدخل على بكره. راه تخد الشركه سابقه صحيحه. في المخ. هي ياك. هي سميتك هي شدت خلاص. اركب سير اويلي يا طاسين بابا. توكل على سي زكريا. ناسيونال هز بحال تبغي تهز. قرب حدك. تبارك الله. وشوف ايش شدت الفخره اللي فيها. قلت لي بدل ناسيونال جيوغرافيك. جيوغرافيك. ناسيونال اي لا ديرها غسلها عثمان. شي مسكين كيغوتات.